مشاهدينا أهلا بكم. عروس البحر قد تكون رأيناها في أفلام وسمعنا عنها في قصص، ربما تكون من نسج الخيال، ولكن في الواقع هي سمكة نادرة للغاية وأوشكت على الانقراض، وتحاول البيئة حمايتها من الانقراض في الآونة الأخيرة لأنها مصدر جذب سياحي كبير. ولكن فوجئنا منذ أيام بنشر أحد الصيادين صورة على مركب صغير وبجانبه عروس البحر، ما أثار غضب الكثير من مسؤولي حماية البيئة والمخلوقات البحرية. فما رد فعل رواد والمسؤولين عن تلك الواقعة؟ وهل سمكة البحر أسطورة أم حقيقة؟ كل هذا سنعرضه الآن في هذه التغطية. انتشرت صور مخلوق غريب على أحد مراكب الصيد وبجواره صياد على مواقع التواصل الاجتماعي، وأثارت حالة من الغضب بين أوساط الغواصين والبيئيين في محافظة البحر الأحمر. فلم يكن يعلم هذا الصياد حجم الكارثة التي دفع بنفسه بها حينما اصطاد كائن بحري مهدد بالانقراض ويمثل ثروة بيئية وسياحية كبيرة وعامل جذب سياحي للبحر الأحمر ومنطقة مرسى علم على وجه الخصوص. فقد اصطاد عروس البحر ربما لم يرى الصياد مثل هذا المخلوق إلا في أفلام هوليوود، ولم يصدق أن هناك في البحر عروس بحر، إضافة إلى مخلوقات غريبة تشبه الإنسان. تحركت وزارة البيئة والقوات الأمنية على الفور لإنقاذ سمكة نادرة اصطادها أحد الصيادين بمصر، والمعروف أنها محظور اصطيادها حفاظا عليها من الانقراض باعتبارها حلقة هامة في النظام البيئي. وبعد انتشار الصورة وأصبح الأمر مثيرا للجدل، أعلنت الدكتورة ياسمين فؤاد وزيرة البيئة نجاح فريق عمل محميات البحر الأحمر بالتعاون مع الجهات الأمنية في التوصل إلى صاحب الصور المتداولة بمواقع التواصل الاجتماعي لواقعة صيد حيوان الدوجنج البحري أو عروس البحر، وتم إلقاء القبض عليه من قبل الجهات الأمنية، وجرى تحديد توقيت الواقعة ومكانها لاتخاذ الإجراءات القانونية حيال المخالفة وتحرير محضر بالواقعة. وبالفعل تمكنت قوات الأمن من القبض على صاحب الصورة المتداولة لاصطياد حيوان عروس البحر، وقال إنه ألقاها في البحر حية بعد التقاط هذه الصور. جاء ذلك ردا على تداول عدد من الأخبار والصور بمواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك حول واقعة وجود صياد داخل مركب صغير وبجواره حيوان الدوجنج البحري والمسمى عروس البحر، دون أي إشارة لمكان أو توقيت الواقعة. وأوضحت وزيرة البيئة أن الصور المتداولة توثق مخالفة صاحبها وارتكابه جريمة صيد غير قانونية والتسبب في وفاة كائن حي مهدد بخطر الانقراض، ما يعد صارخ على التنوع البيولوجي البحري، ومخالفة تستوجب المساءلة القانونية، لافتة إلى البدء في اتخاذ الإجراءات القانونية وتحرير محضر لإثبات تداول الصور التي تحتوي على مخالفة بيئية صارخة يعاقب عليها القانون، واستكمال عمليات التحقيق في الواقع. كما طلبت وزيرة البيئة بضرورة التكاتف وتعاون القطاع السياحي والجمعيات الأهلية والمواطنين مع الوزارة في حماية الحياة البحرية والتنوع البيولوجي، والمشاركة في رصد أي حالات لممارسات أي نشاط مخالف أو يتجاوز القواعد المحددة التي ينظمها قانون البيئة والاتفاقيات. وهذا من أجلنا ومن أجل حياة الأجيال القادمة. بعد تداول تلك الصور التي نشرها الصياد، بدأت الأسئلة تزيد على مواقع التواصل الاجتماعي بين الرواد: هل هذا المخلوق من معجزات الله سبحانه وتعالى، أم إنها مجرد سمكة، أم أنها عروس البحر تشوهت معالمها وأصبحت تشبه الإنسان الأسطورة عروس البحر؟ أسئلة متعددة رددها رواد مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك بعد انتشار صورة أحد الصيادين على مركب صيد صغيرة وهو يصطاد الكائن البحري الدوجنج الذي يطلق عليه عروس البحر، والمحرم صيدها ويتعرض من يصطادها للمساءلة القانونية. وللرد على كل هذه الأسئلة يمكننا أن نقول أن
القدوم المعروف بعروس البحر أو بقرة البحر هو حيوان ثديي بحري كبير يتراوح طوله بين 2.5 ل 3 أمتار، ويتصدق جسمه عند ذيل متشعب ومسطح له ذراعان في شكل زعانف مستديرين، ويستخدم شفتيه الكبيرتين لتمزيق الحشائش البحرية، وأيضا أضراسه القوية والدهاسات الصلبة في مقدم فكيه تطحن الطعام. وللذكر قطعان صغيران يشبهان الناب، ويرتحل عادة في أزواج ومجموعات صغيرة، وبعد حمل يدوم من 13 إلى 14 شهرا تضع الأنثى عادة مولودا واحدا في الماء. وتمثل الحيوانات الأطوم أحد أهم عوامل الجذب السياحي بالنسبة لمنطقة مرسى علم. وقالت محمية وادي دجلة أمس الأربعاء في بيان نشرته على صفحة محميات البحر الأحمر إنه بناء على الصور المنتشرة على مواقع التواصل الاجتماعي بقيام أحد الصيادين بصيد حيوان الدوجنج عروس البحر، قامت محمية وادي دجلة بجميع أفرادها بتتبع الموضوع والوصول لجميع بيانات الجاني، وجرى اتخاذ ما يلزم من إجراءات قانونية صارمة. مشاهدينا، انتهت تغطيتنا، بشكر حضراتكم على حسن المتابعة وإلى اللقاء.